وردت رسالة معلومات من نقطة المراقبة الفنية والبصرية بجزيرة سفاجة تفيد برصد عدد من العائمات السريعة محملة بأفراد وقيامهم بإنشاء تجهيزات هندسية سريعة على سواحل الجزيرة وإلقاء أجسام غريبة أمام ساحل الجزيرة. وبالعرض على قيادة الأسطول الجنوبي صدرت الأوامر بتكثيف إجراءات المرور بواسطة وحدات النشاط القتالي لمنع اقتراب أي عائمات من الجزيرة لمنع وصول أي دعم للقوات المعادية على الجزيرة. أصدرت القيادة العامة للقوات المسلحة الأوامر بتنفيذ عملية إبرار بحري محدود على الجزيرة تنفذها عناصر من المنطقة الجنوبية العسكرية بالتنسيق مع قيادة القوات البحرية لتنفيذ أعمال إغارة بواسطة عناصر من الوحدات الخاصة البحرية على الجزيرة وتأمين عملية الإبرار. صدرت الأوامر من قيادة القوات البحرية برفع حالة استعداد الوحدات الخاصة البحرية بنطاق تمركز الأسطول الجنوبي بغرض أعمال استطلاع بالقوة استعدادا لتنفيذ عملية إبرار بحري محدود لاستعادة السيطرة على الجزيرة. بلاغ قتال بتمام وصول جماعة ضفادع بشرية إلى نقطة بداية الممر الملاحي لإنزال الجماعات وتنفيذ أعمال الغطس للبحث عن وتحديد مواقع العوائق الملاحية تحت سطح الماء وتثبيت العبوات الناسفة سابقة التجهيز لتدمير العوائق وتأمين دخول وسائط الإبرار. بلاغ قتال من قائد سرب اللانشات السريعة بتمام اتخاذ خطوط السير والسرعات المناسبة للوصول إلى أقرب نقطة تسمح بإنزال جماعة الاستطلاع والمحملة على عدد 2 قارب كياك وفتح الثغرة لقوة الإغارة. بلاغ قتال بتمام الوصول إلى نقطة الإنزال والبدء في إنزال قوارب الكياك الخاصة المحملة بجماعة الاستطلاع للوصول إلى الساحل والتسلل إليه واستطلاع وتأمين نقطة وصول قوة الإغارة. بلاغ قتال من قائد جماعة الصاعقة البحرية بتمام وصول جماعات الاستطلاع إلى الساحل وبدء تنفيذ أعمال المراقبة لتحديد أنسب النقط التي تسمح بالتسرب الآمن لجماعات الصاعقة البحرية. بتمام تنفيذ أعمال استطلاع الساحل يقوم قائد مجموعة الاستطلاع بإعطاء إشارة إلى قائد قوة الإغارة على القوارب السريعة من طراز رب باقتراب قوة الإغارة والتسلل إلى الساحل. بلاغ قتال بدفع عدد 3 لانش سريع من طراز رب محملين ب3 جماعات صاعقة بحرية لتنفيذ عملية الإغارة على الموقع المجهز بواسطة العناصر الإرهابية المتسللة. بلاغ قتال من قائد سرب اللانشات السريعة بتمام إنزال قوة الإغارة المحملة على اللانشات السريعة في المنطقة المحددة والاستمرار في تأمينها حتى وصولها إلى ساحل الجزيرة. بوصول قوة الإغارة للساحل تبدأ في التسلل البحري والدخول إلى الساحل على شكل خط واحد بالعرض تحت ستر وتغطية مجموعة الاستطلاع باستطلاع طبيعة الأرض وخفة الحركة وإجراءات التموين. بلاغ قتال من قائد جماعة الصاعقة البحرية بتمام أمور القوى المنفذة للإغارة النقطة المؤمنة التي تم تحديدها واتخاذ أوضاع التأمين. تمام تدمير المنشأة وتصفية جميع العناصر الإرهابية. بلاغ قتال من قائد وسائط الإبرار بتمام وصول وسائط الإبرار التابعة لحاملة المروحيات جمال عبد الناصر إلى خط الفتح التكتيكي وجاري التقدم للوصول إلى نقط الإنزال المحددة. بلاغ قتال من قائد وسائط الإبرار بوصول الموجة الأولى لقوات الإبرار المحملة على وسيطة الإبرار من طراز CTM وبدء أعمال الإنزال على ساحل الجزيرة. بلاغ قتال من قائد وسائط الإبرار بتمام وصول الموجة الثانية لقوات الإبرار
المحملة على وسيطة الإبرار من طراز الليكات، والعربات من طراز فهد، ووسيطة الإبرار طراز سي تي ام، وبدء أعمال الإنزال. يتم الآن نزول العربات المدرعة فهد حاملة الجنود من الوسيطة الأولى، ونزول الأفراد من الوسيطة الثانية لإحكام السيطرة على الجزيرة واستعادة الأوضاع إلى ما كانت عليه.